Même تاع الاخر يقدر يعاونكم. اختي معليش، ما وراسك الله يسترك اختيتي. معليش دوك ندير لك حاجة شابه بزاف، ما تبكيش اختيتي. شحال فيها عمرك؟ 13. 13 سنه، كيما نقولوا راكي اختي الصغير. اعطيني هادو. شحال عندك خوتك؟ عندي 4. صغار، في 4 صغار. باباك عندك؟ مات. ماما مريضه. معليش ساهل، ما وين تسكن؟ بني مسوس. بني مسوس، ساهله اختي ماشي صح. ياك امسك هنا دوك نشوف باقي مشوار ولا صح. يا حبيبي لا ولا لا، معاك. واش خو صباح حبيبي، لاباس؟ الصحة على واش درت وغنشوف راك في الكاميرا كاع. الله يحفظك. عاود في دوزانك وروحي تخدمي، اجري ولي البار، روحي دوزانك كملنا، دوزانك كملنا. نفس البلاصة بزاف شابه.